خد انا بقى انت فين؟ الدرس الابله بتاعت العلوم بتاعي بتشرح لك ازاي هوريك بقول لك يا ولاد كله مركز معايا وانت يا ولا اللي بتاكل سندوتش جبن تشوت خليك معايا الف ب س معلش يا رجاله عشان تعبان بس بكملوا انتوا بقى الحصه يلا جالي كم حبكشه اثنين ايه تعالى بجدك خد تعالى وريني سندوتشات الجبنه اللي انت بتقول عليها دي طب يلا روح بقولك يا سفروت إيه؟ احنا عايزين شيبسي يا سفروت ثانيه اذا انت بتاكل شيبسي يا مدر اوعى كده الحاجات دي تاني اصرف يا عم شوت ده اتاخر قوي يا عوجي اهو ايه يا اسطى اوعى يا سفروت يا جامد اوعى يا معل هات واحده يابا اوعى وانا وانا يابا يا سفروت الواد بودي لما بيجي يخش الحمام بيعمل ازاي؟ يوسف لما يجي ينادي علينا عشان يصور فيديو بينادي ازاي؟ يا بلد يا بلد ده مش كده طب ازاي؟ يلا يلا الواد جبنه الواد جبنه اما بيجي مثلا يلعب البيلي في الشارع بيعمل ازاي؟ خش طب تعالى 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 يا سفروت تعالى تعالى اخويا لما يبقى ماشي في الشارع ويشوف بنت جامده بيعمل ازاي؟ انت بتعمل كده؟ عادي انا